السلام عليكم الحباب، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة يا رب العالمين. اليوم ان شاء الله رايح ندير la soupe تاع القرعة او الكابويه، كاين يقولها الكابويه. هنا عندي كابويه الحمراء كيما راكم تشوفوا، عندي زروديه، عندي البصل، عندي الثوم، عندي البطاطا، عندي شوية معدنوس، درت الزيت، درت الملح ودرت الفلفل الكحل. دوك هادو نقليهم كامل مع بعضهم ونمرقهم بالماء سخون ونغلق الكوكوطه تاعي، نخليه يطيب واحد ربع ساعة maximum. وهنا كيما راكم تشوفوا راني مع البوراك تاعي اللي درتو بالسلق و la crème fraîche والفرماج والزيتون، راني نعمر فيهم باش نقليهم ونقدمهم مع la soupe تاعي. كيما راكم تشوفوا كانت عندي la purée تاع البارح، زدت قطعت لها شوية معدنوس وحشيتها بالفرماج، ها هي راني نقلي فيها. وهنا البوراك تاعي راه يتقلى. اذا هذا هو العشاء تاعي تاع نهار اليوم. la soupe تاعي هاي كيف خرجت ما شاء الله. هنا اللي يحب يزيد لها الفرماج يزيد لها، يميكسي كلش على خطره، انا ما زدت لهاش. والبوراك تاعي هاوليك كيما قلت لكم درتو بالسلق هاد المرة، هاوليك كريمي معمر فرماج هايل، جربوها ما تندموش. بسم الله. رائع. ما تنساوش ديروا لي j'aime. ربي يحفظكم، الى الملتقى.